عسلامة عسلامة البنات، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. تفرجوا في الفيديو بتاع اليوم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه، اللهم امين. اش عاملين؟ ان شاء الله تكونوا بخير ونعمه. جيتكم اليوم بفيديو جديد وروتين جديد كالعاده. الله لا يقطع عنا عاده. ما تنسونيش في ال like وال commentaire والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. نبداو على بركة الله في الروتين بتاعنا اليوم، نسميو بسم الله. فيديو برشا يستنوا فيه، كما وعدتكم كما قلت لكم معناها باش نكمل كملت فرشين متاع الدار للشتي وتنظيم الدار والكل. اليوم فيديو اليوم فيه الوسطية. قد حسيت الفيديو هذا مصور في نهار واحد، اما انا قسمته لكم على اثنين. الصباح كما شفتوا صورت لكم الصاله والكل وركحتها، وقلت لكم راهو على التليفون stockage والكل معبي، ما نجمش نهبطوا في فيديو واحد. كملت هبطت لكم الاخر وقمت عاد باش نصور نكمل الركحه الوسطية وبيت النوم. لا اله الا الله محمد رسول الله. حسيت البنات نعاود نعمل لكم في المونتاج ب application جديدة مستانسه، الحق نعمل ب InShot، application اسمها InShot، الحق ساهله وخفيفة وكل مستانسه بها، حفظتها حفظان اصل ما نحسش روحي كيف فيسع فيسع. اليوم هاني تويكا شفت عرفت يزيد باش كلاس تتبل قصيت عليكم. حسيلو يزيد قاعدة انا وياه، ومن بعد ما كملت قضيت والكل حطيته في حجري، نزيد نشوف نلقى كلاستو مبلوله وسروال مبلول، يا ربي منين جاه البلال. حسيلو هي هلوست توك هاني نعمل في المونتاج، شفتوا كيفاش حتسقوا في السطل والله سبحان الله. انا خرجت وهو حتسقوا في السطل والله. تو فقت بيه، تو عرفت علاش سروالو تبل وكلاستو مبلول. شفت الصغار والله. حسيل قلت لكم تفسخت لي حسيل، فجيت باش نفسخ فيها باش يخف لي التليفون معناها على stockage تعبى والكل. يا اخي عاود جيت باش نعاود نصبها ما حبتش، قالت لي impossible. حاولت ما حبتش تصب، وليت صبيت l'application CapCut هذيا. ان شاء الله هاني حسيلو اول فيديو نعملو بها، كان مانيش مستانسه بها. حسيلو عذبت باش عملت المونتاج، باش نحيت الصوت وحطيت ال vitesse حاسيلو حاجة تعرفوا ماكمش مستانسين بها، تحسوا روحكم هكا غرباء ولا كيفاش. زيد تعبتني شوية. ان شاء الله ربي يسهل يا ربي، ان شاء الله ربي يسهل ونشوف حل هالحكايه ذي متاع stockage. باهي البنات لهنا كيما قلت لكم باش نركح الوسطية باش نبدلها ونفرشها بالباهي والكل. حاسيلو البنات قلت لكم لا اله الا الله محمد رسول الله. دخلت لهني على الوسطية بعد ما ركحت الصاله، نحيت الزربيه باش نعاود نفرشها. وهذه البنات الفاليز، الفاليزات كنت حطيتهم في sachet، معناها هذه فاليز كبيرة وفصلها فاليز اخرى، كنت حطيتهم في sachet وحطيتهم في الصاله. وقت الصاله كانت ملمومه، كي خرجتهم قعدوا غاديك، وليت نحيت لهم ال sachet. حاسيلو نلقى شيء تقطعت ال sachet ونلقى معناها هي وهي دخلت لها الغبرة، وليت وفيها كتيكيات خاطر هزتها امي عمناول للعمرة، نحيتهم الكل مسحتها من الغبرة ودخلت حطيتها في بيت النوم حتى نحطها لي فؤاد فوق ال glace، نشوف لها sachet اخرى ونحطها فوق ال glace. وجيت لهني هاك حاسه هاكم تشوف في الدنيا كنت منظمة، راهو كي بديت القضية كنت منظمة، اما كان نخرج من الصاله ونحط، نخرج من بيت النوم ونحط، بطبيعة الحال باش تدخل بعضها. وهذايا الصباح بطبيعة الحال ديما الدار تصبح خايضه اكيد، معناه اللي عنده صغار يعرف اش قاعدة نحكي. وجيت نفرغ لهني في الطاولة، حسيلو فيها خبز هاكم تشوفوا نهز منه ونحط منه كيما يقولوا فيه. وينكم انتم مش عاملين؟ ان شاء الله تكونوا بخير ونعمل الناس الكل. شنو احوال الطقس عندكم؟ الحمد لله احنا بردت الايام هذيا باردة الحمد لله يا ربي، الف حمد وشكر ليك يا رب. صحيح دخل الشتي وكها ما عاد ما مازال ايامات قليله. حاسيلو لهني بدا هاكم تشوفوا المفيد غير ما نحكي لكم. يزيد ما خلانيش الحق نبدا نكنس، وعندي قضية كبيرة، هو انا ندخلو بحذا خوه وهو يخرج، انا ندخلو بحذا خوه وهو يخرج. هزيت له اللعب وحطيتهم له في الصاله باش على الاقل هنا يلقى فاش يتلهي وما يخلطش عليه، خاطر الدار مازالت كان لا هي مكنوسه لا شيء. لا باش نحي باش نركب من بعد الطاولة معناها باش نجم نكنس ونمسح ونركحها في بلاصتها. هذيك بعد ما الكوجينه حسيلو نظمتها وغسلت معون والكل، بديت في الحركه، حسيلو رجعت كأني ما عملت شيء. انا مستانسه الحق قبل ما نبدا نقضي ندور على الديار الكل، اللي كان نلقى كيس مغرفه حاجة نهزها فرد المرة قبل ما نغسل معون. الكوجينه بيت نظيفة الحق، ما فيها حتى شيء. كل الصباح كي عملت قهوة مصمصت كاس القهوة كهو. من بعد عاد كي بديت نقضي والكل نخرج، كل مرة نخرج حاجه، هاو من بيت النوم، هاو كيس، هاو هكا، هاو عاودت لم اللي معون اخر. بعد ما كملت الكل عاودت عملتها، عاودت غسلت المعون. حسيت البنات هذا فيديو نتاع البارح، راهو كيما قلت لكم نعمل لكم اليوم في المونتاج، ان شاء الله يهبط في نفس النهار يا ربي ان شاء الله. هاوي شوفوا كالفلوس، حب هو يخليني نقضي، حب يقعد. انا والله كان جد الدنيا نظيفة مش مشكلة، اما هي مازالت معناها مازالت كي خرجتك الغبار اللي كنستو من الصاله، مازلت كي نقضي وهو حسيلو سروالو مشيه ودبشو بالغبار. ملبستهم جيليات، يزيد لبستو gilet وياسونا capuche خاطر باردة البارح، بالخاص البارح ابرد من اليوم الحق. اليوم ليه لابسين كان ايد معناها مراول بركة خاطر في الدار، اما البارح ابرد. جيت لهنا باش نبدا نكنس، شفتو كاللعاب نتاع ياسين علقهم فؤاد غاديك بلاصة النقوب نتاع التلفزة، كنا منقبين التلفزة. دخلت نلقاهم حاطهم غاديك علقهم انا باش نحاها مانيش باش نخليه. كهو ما جيت باش نكنس لهنيك الحيط هذاك فيه هندي كيما شفتو. ان شاء الله تو نعمل لها دهنه الحق، مش تو يكون قبل رمضان نعمل دهنه للوسطي والكل، خاطر فيها برشا كيما تشوفوا نديم اللوطه الكل. حكيتو هكاي بال brosse باش يهبط بالمصلحة، باش يهبط معناها فرد المرة، ما بقاش كل يوم يهبط لي في شوية تراب من الحيط. حكيتو هكايا ضربتو شوية بالمصلحة باش يهبط وكنستو. وكما قلت لكم ان شاء الله من هنا رمضان بقدرة ربي نعمل لها دهنه. الصاله مدهونه نظيفة، حتى بيت النوم نظيفة، من الوسطية هي اللي فيها من غاديك شفتوا من غاديك ندي، ومن الحيط هذايا وين حطينا الطاولة زاده من اللوطه الكل ندي، لازم يعاود يتدهن. لا اله الا الله محمد رسول الله. هيك هاو البنات فاش كنت نحكي لكم حاسيلو شوية، قلت لكم ما كلمانيش مستانسه بيه المونتاج نتاع l'application هذه، حسيت روحي داخله بعضي ما نعرفش مع بحذا الجامع. ريتهم انت بالحق ليكم في بيبو باب شاك نجم تريتهم. حاسين نكمل لكم في المونتاج، قلت خلينا نكملوا نحطوا يهبط امي وامي مختي جاي يمشي جايلو بحذي، قلت خلينا نكملوا في ساعة ومادام يزيد زاد راقد قبل ما يجو. وهاني حسيته طوال ما فهمتش اش بيه. هيك شفتوا من غاديك زاد بلاصة نديريتو البنات هذيك الكل زاد منديه، لازمها هي دهنه جديدة الوسطي. كاهو كنست من غاديك عادي زاد كنسل البيت النوم وكنسل للكوجينه. بيت النوم لا استغفر الله يا ربي، من معناها من اولي بس عملت لها تنظيفه مريق باهيه كان في حقها، مسحتها بالباهي وعملت لها تنظيفه عميقة ونفضتها والكل. اليوم معناها في الفيديو هذايا juste فرشت ركحت عاود فرشت الفرش وفرشت طبيتها كهو. بيت النوم الحق ما يضايق البنات كي نجي نعمل فيها كروتين معناها تنظيفه عميقة ولا حاجة، الحق ما نلقاش كيفاش نصور. عندكم هي وعندكم الكوجينه، ما نلقاش كيفاش نحط ال support، ما نلقاش راحتي، فهمتوني؟ على هذيك مكثرية الوقت، اما على هذيك مكثرية الوقت معناها مانيش قاعدة نصور فيهم، فهمتوني؟ كي نعمل تنظيفه باهيه فيهم ولا حاجة ما نصورش فيهم. هكا كملت كنسة الوصية وباش نعمل لهم مسحه بال لحظة. حاسيلو فما خي قالت لي يزيد مصلع يا خايتي مصلع. الصغار في المدرسة يصلعوا باش يعادوا الامتحانات، وولدي ما نعرفش علاش مصلع. حاسيلو ما يقروش الجمعة هذه كاملة، ما يقروش كيما مع الصغار، فهمتوني؟ قاعد هاني مرة كل مرة انا وياه، مرة كولي مرة ناكلك. حاسيلو لا اله الا الله محمد رسول الله. لهني جيت عاد كملت كنستها باش نعمل مسحه هكايا، حطيت كان شوية جافيل حق الفواح نلقاه وفاء، مسحت به الصاله وفاء. بقت هي الخيشه فيها شوية ريحه فويحه، ما نزلت شوية جافيل من هاني تتعقم وعلى الذبان والكل، خاطر خريف تعرفوا الذبان ما نحكي لكمش. déjà بعد ما كملت سكرت direct وعملت رشه بالفيتوكس باش يموت، خاطر دوبا نهز الريدوات تتعبى والله مش normal، عبارة حاصيلو يستنى في وقتاش نهز ال rideau ولا نحل الشباك ولا نحل الباب بالوقت. كهو عملت مسحه بالجافيل بالطبيعة، مسحتين عملت وعديت خيجه هكايا. الكوجينه زاده نظيفة الحق ما فيهاش، juste تاني هكا خيشه من فم الباب، هي فمها في قيحه كيما نقولوا فيه دورة كهو تكفيها. باش نعدي عليها مسحتين معناها وكهو باش نفرشها، تشوفوا كيفاش باش نفرشها وكيفاش باش نبدلها كيما كنت حطيتها قبل ما حاسيلو عندها يكون عامين ولا حاجة كيف هكا. كهو لهني قاعدة نغسل في الخيشه والله ما نعرف، هاي قاعدة نعاود نغسل فيها ونعصر فيها مرة اخرى باش نعمل مسحه ثانية للدار. وانا ال parterre هذا كيما قلت لكم في الشتاء عذبني على الاخر، تعرفوا يشد الماء مش normal. في الصيف هانو في ساعة يشيح، ساعات زاده في الصيف، كي يبدا ما فماش ريح ولا حاجة، خاطر جاي محفر البنات، هو متاع فيراندا معناها، خاطر الوسطية هذه كانت فيراندا، حاسيلو جاي محفر. كي نسيقو بالاخص راني نتعذب فيه، يحب لي حاسيلو قداش من ساعة باش يشيح، مش قداش من ساعة، ما قال حاجة ساعة كاكا باش يشيح. وكي نمسح زاده كيف كيف، وانا نحب ماذا بيا كمل نمسح direct تشيح الدنيا و direct نفرش. كملت غاديك المسحة الثانية، حطيت الخيشه باش نفرش ال tapis نتاع الكوجينه وال tapis نتاع الدوش وهكا، وباش نفرش فهمت شوية التليفون، باش نفرش لهنايا، جيت باش نفرش الدار، باش نحط الزربيه هكا مسيس نحطها بالطول اليوم، باش نحطها بالعرض، وحتى كش نجيب المرقوم معناها الاخضر نفرشو هو خير، نفرشو على طول وكا، خاطر انا باش نزيد شوية ونحى هكا الزربيه اللي فرشتها تحت الصاله هذيك القريب باش نحاها البنات، خاطر اول حاجة رهيفه، والصغار تويكا ما شاء الله معناها يحرقوا يلعبوا برشا ويتحركوا برشا، رهيفه على الاخر معناها ماهيش تاع شتي. زيد الحق بيضة باش نخليها مع الصغار تتمسخ لي، باش نحاها الزربيه هذيك ونفرش الزربيه الحمراء الداخل، والزربيه اللي فرشتها تحت جريري تحت المربوعه زاده هذيك البيج بالروز زاده باش نحاها، خاطرها رزينه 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 ما تتصوروش قداش، معناها اقل حاجة كانت تتمسخ ولا حاجة نعذب في غسيلها، نحاها زاده هي نخبيها ونفرش عندي زربيه ال gris ونفرش فوق منها مرقوم، تبدا هكا كمتينه، وحتى كان وسخ زربيه ال gris خرجتها نحب نعمل لها غسله، اللي كنت فرشتها انا لهني في الوسطي نعمل لها غسله وبعد نفرشها. وش زربيه الحمراء هذه باش نفرشها في تحت الفوتايات معناها، ولهنا باش نفرش عندي كان المرقوم نتاعي الاخضر الكبير اكبر من الزربيه الحق يفرش لي بالكدا، نفرشو هانو الصغار كان باش يلعبوا كان حاجة غاديكا، ولا حتى كي نفطروا حاجة نحطوا عليه سكينة وساهل تنحيتو تك تك تنفضوا حاجة وترجعوا. كهو جيت لهنا فرشت الزربيه هكا بالطول باش غاديكا معناها حتى كي يعفسوا الصغار ولا حاجة، ما يبدوش حفايه فهمتوني. فرشت هكاك بالطول وبعدتها على الباب شوية على العجيج والتراب والغبار، وحطيت الطاولة غاديكا البنات كيما كانت محطوطة وكيما برشا قلتولي حطيها، حطيتها غاديكا وباش على الاقل كي نفطروا ونتعشوا هاني التلفزة مقابلتنا، تعرفوا احنا التوانسة معناها ما ناكلوا ما حاجة ديما التلفزة، بالاخص ديما نشوف لي حل في التلفزة كها، حاجة ولت ادمان معناها لازم التلفزة مونستنا. حطيتها غاديكا هاني كي نفطروا ولا كيما قلت لكم نتعشوا نبدو قريبه معناها نتفرجوا في التلفزة. وكها باش ندخل طاولة ياسونة زاد نحطها غاديكا يقرا عليها بحذاها، وباش ندخل لهم اللعاب والمشي متاع زوده وكها. حطيت له طاولته كرسي وحطيت له الكرتابه نتاعو بحذاه هكاكا. والمشي متاع يزيد والكربين متاع اللعب. ال poussette ما لقيت وين نحطها، حطيتها مبدئيا تشوفوا من بعد عملت فيكم دوره، حطيتها مبدئيا غادي كون كانت الطاولة محلولة، اما باش نسكرها معناها ونشوف لها تركينه نحطها فيها، وهاني كي نجي ماشية نجبدها نحلها ونهزها معناها زايد وخليتها محلولة. والله ساعات كي يرقد يزيد نحطو فيها تو بالاخص الايامات هذي على الذبان وما نحكي لكمش، نحطو فيها ونغطيه بالشابو نتاعها، هنا على الاقل ما يفيقوش الذبان، خاطر كي نحطو direct في الجرايه ولا في الفرش الحق يبدا يفزز فيه الذبان، رغم اللي يسكر الدنيا ورش الفيتوكس وشي. الايامات هذه هاني نحط فيها في يزيد ساعات وساعات كل مرة كيفاش. هنا خذيت كعبه lingettes زاد عملت مسحه للطاوله وللمشي، خاطر كانوا البرا انا جيت باش ندخلهم نلقى عليهم الذبان مش عادي البر، عاودت عملت لهم مسحه وجيت لهنا باش نرش شوية فيتوكس. لهنا زوده رقد في بيت النوم حصيل، رقدت وظلمت عليه البيت وخليته، قلت ما دام انا كملت هيك ورشيت الفيتوكس باش نرتاح ما كالذبان. كملت دويرتي فرشتها، قلت هاي خندخل نخرج ندخل الدبش فرد المرة، بيت النوم مازالت معناها، قلت خندخل الدبش هذا غسلته من البارح معناها، قلت خلي ندخله، غسلته البارح مخر الحق بيت البرا في الشريطه، قلت خندخله هو اول حاجة وبعد نعمل كنسه هكا قدام الفلة ونحط نطبقه ونرجع كل حاجة في بلاصتها. كي تشوفوا نود دبش حاسيل وعندي نهارين ولا 3 ايام ما غسلتش، هكا هاو مش نهارين ولا 3 ايام، من نهار السبت ما غسلتش، هكا هاو تكدست تكدس بالاخص دبش الصغار. انا ديما نبدللهم الحق، سوا شتي سوا صيف ديما نحب نبدللهم، حتى كي يبدا نظيف معناها ديما ماذا بيا نبدللهم دبشهم الكل. هايك الزربيه شفتوها وين حطيتها، نستنى لها تستنى في الفرج حسيل وقتاش باش نغسلها، وقتاش باش يسهل عليها ربي وتتغسل. هاني poussette يزيد خليتها لبرا شوي، قلت خليها تضربها الشمس شوي ومن بعد ندخلها. هيك هاو نحيت الدبش بتاعي باش ندخله وباش نعمل كنسه كيما قلت لكم قدام الفلة هكايا على كالعجيج. يعني تصوروا خزروا ال rideau هاكم تشوفوا وحدكم حاسيل، والله عذبت فيه الحوش بالخاص لهنا قدام الفلة. راني كيف العجيج يبدا عندي رعب، بالثلاث 4 مرات نلمده الحوش وشي يخزروا هذا يتفرجوا. ريتو كيفاش الحكوك تويكا يتسمى فمش ورق عنب، خاطر مازال كيف فؤاد قبل ما يهبط كيفيق معناها والكل يلقى العجيج قدامه لمدو الكل الحق الاوراق. وهذايا من بعد ما مشى من با 3 سوايع ساعتين هكاك من بيناتهم، عاودت لميتهم هكايا كنستهم هكايا شوية بالتراب، كان نكنس الحوش الكل تنخرج برويطه تراب والله. بالخص لهنا ديما يتلمد لهنا قدام الباب يبدا عجيج. عملت لميتهم هكايا كنستها معناها، وكالماء مسحت فيه باش نرش هكايا باش نسيق بيه دوبليش قدام الفلة باش ما كان فما غبار ولا حاجة ما يدخليش الداخل. شوفوا الغبار هاكم تشوفوا حاله حليل. نحيت الخيشه باش عاودت غسلتها باش نفرشها هذيك، باش انا اللي يدخل ما يدخليش الغبار، يمسح ساقيه في الخيشه ولا يدخل هكاك حافي. انا الماء بالجافيل الحق عملت بيها كي تسيقه قدام الباب دوبلاش، قلت كيما قلت لكم على التراب. و déjà كي صورت لكم بعد ما زلت انا كملت وخرجت نلقى عاود تلمد القش، معناها عبارة ما رقصتش كيما يقولوا فيه. كاو دخلت لهني بعد ما سيقت، دخلت لهني باش نطبق الدبش، قلت خنطبقو كان باش يبقى هكاك باش نبخل عليه، مادامني انا في forme وحاطه نصور هيا خليه نحط نطبقو مع البنات. كهولاني حطيت الصغار بحديا وقعدت نوسع عليه في بالي. الحق عادي انا ما يكدنيش البنات تطبيق الدبش، فما برشا ماما هاو قريب نكمل، فما برشا كي ما يحبوش تطبيق الدبش والكل. انا الحق ما نعمل عليه جو، بالاخص دبش الصغار. بالحق عندكم دبش الصغار ولا كلام ناشف ولا المنادل ولا حاجة، نعمل عليه جو في التطبيق. الحق دبشي انا ودبش فؤاد ما نحبش نطبقو، نبدا بالسيف لزت في روحي بالسيف. اما دبش الصغار والحاجات الاخرى نبدا عامله عليها جو هكا، ما يقلقنيش الحق جملة جمله. فما شكون اللي مثلا ماما اختي ما تحبش تطبيق دبش، تقولك نعمل كل شيء كان تطبيق دبش ما عنديش وسع بال. فما برشا والله، فما برشا نساء ما عندهمش وسع بال مع تطبيق في الدبش. انا الحق عادي ما يقلقنيش جمله. ولا هنا يزيد عاد يخرن، فيق مازال يفيق من نومه. لا لا ماما، لا لا ماما لا، يخرن ما نعرفش عليه هكاك كي يفيق من النوم يبدا ما هو حليل شيء وما هو عاجبه العجب. لا اله الا الله محمد رسول الله. كي وصلتوا لبنات ال partie هذه من الفيديو ما تنسونيش في ال like وال commentaire، وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتبارتاجيو الفيديو مع اصحابكم وحبيبكم بطبيعة الحال كان عجبكم وكان تعرفوهم يحبوا النوعية هذه من الفيديو والكل. بارتاجيو مع اصحابكم وحبيبكم، وان شاء الله نهايرين اخرين، 3 ايام لا طار، 3 ايام اخرين ولا 3 فيديوهات اخرين ان شاء الله، ونعلن لكم على المفاجاة ان شاء الله بقدره ربي ان شاء الله. مازلت خاطر كما قلت لكم نحب هكايا حاجة ملموسة كما نقولوا، نحب هكا نثبت الساعة بالكدا بالكدا، وبعد بقدره ربي نعلن لكم نقول لكم على المفاجاة ان شاء الله. ما بطبيعة الحال مانيش باش نخبي عليكم شيء، راه باش نقول لكم على كل شيء، باش نصور معاكم المفاجاة، وباش نكونوا لحظة بلحظة مع بعضنا ان شاء الله. ان شاء الله ربي يسهل وكاو. اما اصبروا عليا شوية، وسعوا معايا بالكم شوية. حاسيلو فما وخايا حطت لي commentaire، قالت لي اعطيني numéro ياسين باش نطلبوا، راني ما عادش نجم نستنى على المفاجاة. شوية بركة، شوية وقت بركة، خاطر البنات ما نحبش كيما قلت لكم نقول لكم عليها والكل ومن بعد ما تكتبش ولا ما تثبتش ولا تبدا حكاية ما هياش. خلي نثبت روحي بالكدي، وبقدره ربي ان شاء الله، بقدره ربي كان سهل فيها ربي والكل، بقدره ربي راني مانيش باش نخبي عليكم شيء، باش نقول لكم كل شيء، باش نصور لكم كل شيء، باش نوريكم كل شيء بقدرة ربي. راكم وخياتي انتوما، رانا عائلة واحدة نتسماو، à part القلوب اللي ربي يشفيها ان شاء الله وكهو. اما راكم وخياتي والله يا البنات، ان شاء الله ربي يبارك لي فيكم ان شاء الله يا ربي. هما زوز حاجات حسيتو جايين في الثنية، حاجة تعرفوها لما حال حكيت عليها انا قبل، والحاجة الاخرى تو نحكي لكم تو نقول لكم عليها. حاسيل طلعوا لي على الاقل الحاجة الاولى اللي اكيدة، معناها اكيد تعرفوها الناس الكل، وقلت لكم عليها déjà وشاركتكم معناها شنو هي مشترياتها والكل الحاجة هذيك. اما الحاجة الاخرى ما زلت ما قلت لكمش عليها، ما زلت ما شاركتكم حتى شيء. ان شاء الله بقدرة ربي الايامات الجاية فما برشا حاجات مزيانه باش تصير، وبرشا حاجات هكايا مفيدة. تفاعلوا هكايا وفعلوا الجرس باش كي نهبط اي حاجة هكايا توصل لكم وتكتشفوا معايا ان شاء الله. ان شاء الله بقدرة ربي. كهو البنات، نحبش نشوقكم اكثر، اما الله غالب ما نجمش نقول حتى حاجة، ما نجم نعمل حتى حاجة الا ما نثبت من الحكاية الساعة بالكدا. المفيد البنات لهني حطيت هاني نطبق في الدبش، ياسونا قال لي ماما طبق معاك والله انا قلت له يجي طبق معايا ياسين، ما عرفش، وليت عطيته قلت له حط لي كل classe هكايا مع اختها وكهو. حزيلو شفتو كيما نعبو كعبة العصبان، نلقاه كاكا كل كعبة حطها في اخت كيما العصبان، مش هكاك كعبرهم في بعضهم ولا حاجة. المفيد قلت له لمت لي كل فرتين مع بعضهم، تو بعد عاودتهم. وهنا يزيدها وين يخرن، حاسيلو يحب يهبط لي كدبش اللي طبقته، ويحب ما نعرفش عليه شنو يحب. كها كملت طبقت الدبش الكل، حطيته في السطل باش نهزو لبيت النوم. قلت نبقى ماشية جاية هز رجع، وكان نخليه ونمشي تو يطيحو يزيد الكل. وليت حطيته الكل هكا في السطل وباش نهز نركح، عاد نحط كل حاجة في بلاصتها ونركح بيت النوم. لاني بعثت ياسين باش يجيب لي التليفون، في بالو معناه لاصق في ال support، عمل هكا طيحولي اما انا قصيته. وجيت لهنا لبيت النوم باش نركحها كما قلت لكم، نركح كل حاجة في بلاصتها. جيت لهنا اول حاجة باش نحط دبش الصغار. شفتوا البنات دبش تو كيما تشوفوا تقولوا هذايا، تقول ما عندهمش دبش. شفتوا الكل presque ماهوش يلبسوا فيه، وانا كلي قاعدة كل مرة نقول هيا تو نحاهم، هاي تو نقصهم، تو نحاهم، ولتو لا سهل ربي ونحيتهم. معناها بالخص باش يزيد الرف الفوقاني بركة نتاع يزيد، بالخص باش يزيد الكل زايد، معناها مقطعتين ولا ثلاثة حطتهم من الفوق هنا يلبس فيهم، معناها نبدلو بيهم. الاخرين الكل يا صغاروا عليه يا ماهوش معناها ما عادش وقتهم، يا قلت خلي نزيد شوية معناها تبرد الدنيا بالباهي وتو نحي عليا ونقص عليا الدبش. يسونا نقصته كان سراول الجين كما قلت لكم. الحق عنده امور واضحة، عنده كل شيء ما شاء الله على ولادي. مازالوا كان سراول الجين ولا حاجة، بطبيعتها الدنيا تبرد ما نحبش انا سراول الجين، نحسو يعطلوا عنده السراول الاخرين الخشين، اما قلت نلقالوش كعبتين حاجة هكايا يبدل به هكاها. ركحت باش من هنا الفاليز قعدت نبعد فيها من بلاصة لبلاصه. فما خيا قالت لي ماشية، قالت لي حاسيلو مادام ريتك مصوره valise noire في بيت النوم اكيد باش تمشي للعمر. ال valise noire نتاعي هذيك نتاعي قديمة، déjà حكيت عليها في الفيديو، قلت لكم الفاليز الصغيرة تويكا وقتها معناها كنت مخبيتها، كي جبت كنت مخبيتها في ال glace من اللوطه تحت دبش فؤاد، كي جبت دبش الشتاء والكل خرجتها حطيت في بلاصتها الكبابه، خرجتها خاطر تو وقت حمام ووقت هكايا نهز فيها للحمام، فهمتوني علاش جبتها خليتها غاديك، خاطر اول حاجة نحيتها من البلاصة اللي كنت مخبيتها فيها، حطيت فيها باش هاكا كنت حطيتها من اللوطه بالكل، حطيت من اللوطه الكبابط والفستات والكل، وهي خرجتها لبرا خاطر تو معناها كيما قلت لكم نستحقها نمشي الحمام مكتريه للحمام. وهذوكم الفاليزات الكبار كانوا مخبين في الصاله، معناها جبتهم باش يحطهم لي فؤاد فوق ال glace، يجيب لي sachet اخرى poubelle ونغطيها مع الخبرة ونحطهم فوق ال glace. الحق مستانسه نحط فيهم دبش الشتاء، كان نحي دبش الشتاء نحط فيهم دبش الصيف، رتحوني كالسيكان. الحق حاجة à part بالحق، وليت مخليتهم فاليزاتي مرتاحين لا نتعب فيهم لا شيء. هيك هاو مشيت غاديك رجعت حطيت دبشي انا فؤاد رجعته. شوفوا المراية حاسيل والله تو ثبت فيها، مازلت قلت لكم البارح كي نظفتها اخزروا لها. يزيد ياسين يعمل لها بالعان، ياسين ويزيد الزوز يعملوا بالعان، كي تبدا هكاك ما يدور بحد، كي انا مازلت كي نظفها تعجبهم يمشوا يجروا من اللوطه كلها ايدين يزيد ومن فوق ايدين ياسين. كاو هنا جيت باش نبدل الفرش، الحق فديت منها الكويت هذيك، ما بدلتش الدرا البنات خاطر مازلت كي بدلتها، وبطبيعتنا مانيش نرقدوا عليه الفرش، قلت خليه مازلت الحق مازلنا ما رقدناش في بيت النوم. باش نبدلها الكويت، قلت خلي نبدلها، قلقت منها نحيتها الحق نظيفة زاده مانيش باش نغسلها، باش نحطها غاديك ونفرشها الايامات هذه على الجريري، معناها كي نفرش باش نرقدوا نفرش عليها، نفرشها فوقها. وجبت الفراشيه هذه في بالي باش نجبد فرش، عندي زوز، عندي ثلاثة فروشات معناها متاع الشتاء، أربعة مش ثلاثة عندي واحد أبيض هذاك متاع عرسي، الحق ما نفرش فيه ديما، كبير خاطر أبيض يتمسخ. عندي واحد marron والله توي كفكرته، وعندي واحد rose وواحد bleu، اما كلهم بمخاددهم، وانا بحكم المخادد الكل معناها ذاب وما عادش فيهم الحق، ولا وليت انا نرقد على زوز، وهو كنت انا نرقد على واحدة فؤاد واحدة وزوز حطيتهم في الفرش، كي ذابوا الكل جبد بدلنا ولا كل واحد يرقد على زوز مخادد. حتى سهل ربي ان شاء الله باش نشري كعبتين اخرين، والله صمتهم السبت اللي فات نلقاهم الكعبة على 10، اما انا ما هزيتش معايا فلوس ما خذيتش. ان شاء الله تو ناخذ كعبتين اخرين ونفرش، معناها نحب الفرش يتفرش بكله. معناه هذه نلقاها خذتها لي امي عمني والفنفاسي كي جيت باش نولد بيزيد، خذتها لي معناها قالت لي فرشاه محلاها، وكي تدخلوا هاك البيت تحسوا فيها بهجة ولا كيفاش، وليت فرشتها هي وكها. وجيت لهنا باش نفرش الطابيات عاد واخيرا. الحق القاعة ولت باردة على الاخر، وانا مازلت كلمة نيش نلبس في ال classe، الحق ما نلبسها الصباح ساعات شوية، وكي نبدا نقضي في ساعة سيجي تسخن. انا اكثر الناس اللي ما نحملش ال classe بالاخص في الصيف. في ساعة سيجي تسخن، في الشتاء والله نلبسها هكاك غيرش على حشومي، اما خاطر سيجي ياسر تفور ونمشي حافية انا، والقاعه ولت باردة برشا، وليت فرشت هكا قلت هكا وقيت مادام فرشت الدار ويزيد يحبي والكل وبارد عليه، هاي نفرش فردة مرة بردت معناها خاطر الحق وكهو. هكا هاو البنات، كون وصلت بكم لاخر الفيديو، كون وصلت بكم لاخر الروتين، كملت نهاري، كملت قضيتي. شوفوا عاود رجع الغبار، اخسر العجاج عاود رجع مزيد كي سيقت. حاسيل هذه الحطة النهائية للوسطية. حطيت غاديكا البنات الطاولة برشا، قلتوا لي بعدها على الباب، واصلا انا باش نبعدها خاطر اللي داخل في ده حاجة direct يحطها لهنا، بعدتها غادي انا اللي باش يجيب حاجة يحطها في الكوجين. وزيد كي باش نتعشوا ولا حاجة هانو غاديكا مقابل التلفزة. حطيت طاولتي السونة غاديكا زادا يقرا عليها، وساعات الحق ندخلها له بحذين. مام ابعد عليه يا زيد. حطيت لهم اللعب يلعبوا هنا، فهمتوني ولا محلة زايدة. ها انت تشوفوا الصاله كيفاش ردوها لي. المفيد هذوكم تعرفوا علقهم في واد ثمك في بلاصتك النقوب نتاع التلفزة. عطاونا حام حاسيل. حطيت غاديك ها وين كيما تشوفوا ريح ما نحكي لكمش حاسيل. ها نخسروا ال rideau كهو. كمل زاد هني بيت النوم فرشتها وارتحت الحمد لله يا ربي، راحة نفسية محلاها، تحس هكا بالدفء ولا كيفاه. الحق في بالي ها عندي برشا فروشات، في بالي باش نجبد فرش من الفروشات يا اخي نلقى هذه خير، ما عادش عندي مخاد الحق. مخاد الفرش كل استعملناهم وطابوا معني ولوا واطين، فهمتني. حداش نشري زوز جدد نعود نفرش الفرش كامل. فرشت هذه شريتها من عند امي وقتها في نفاسي، شريتها لي امي، قلت شريتها من عندهم في نفاسي، محلاها دفدوفه. فرشت الطابيات نتاعي، الفاليز حطيتها غاديك حداش لاني يجي فؤاد يحطها لي فوق ال glace. وهذوما البنات دبش كما قلت لكم باش نعطيه الطاولة هزيتو صغاروا عليا يزيد وشو جي ليا والكل هي ان هكا ها. تفرجوا. وهذه الصالة شوفوا كيفاش ردوها، اخسر عبارة ما عملت شيء. ها والصالة شو يعمل غاديكا بالله، جبت لي يزيد باش يسكت. هكا هاو البنات، تكونوا وصلت بكم لاخر الفيديو، ان شاء الله يعجبكم. ما تنسونيش في ال like وال commentaire وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. نتقابل ان شاء الله في فيديو جديد وروتين جديد. bye bye، في امان الله. قول لهم حطوا like.